السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. غادي نديروا دويره في بيم ونشوفوا الجديد اللي دايرين. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله توصلوا بالجديد. ومرحبا والف مرحبا بالناس الجداد وبالناس اللي عندي في القناة. كنشكركم بزاف على التعليق الزوينة اللي كتخليو لي، الله يخطيكم. واي سؤال مرحبا كتبوا في التعليق، كنستافدوا مع بعضياتنا. نبداو بسم الله على بركة الله. كيف ما كتشوفوا معايا دايرين تخفيض في هذه الكريمة الطبخ، صراحة زوينة، المذاق ديالها بنين، فيها 200 ملي كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للثمن ديالها 7 دراهم ونص، كانت ب9 دراهم، دابا راه دايرين لها تخفيض 150 ريال. دايرين تخفيض حتى في هاد جبلي كيف ما كتشوفوا. المهم هاد جبلي اللي معروف المذاق ديالو زوين. يلا البنات خليو لي اللايك واشتركوا الا مازال ما مشتركينش، مرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا كان ب 15 درهم، دابا دايرينو ب 13 درهم 260. دايرين تخفيض في الفرماج عائلي كيف ما تشوفوا، فيها 64 فرماجه، كانت ب 60 درهم، دابا 56 درهم 1120. ناقصين حتى في هاد الزبدة هذه فاميليا، فيها 200 غرام كيف ما شفتوا. بالنسبة لهاد العلبة ديال الزبدة كانت ب 9 دراهم، دابا 8 دراهم، ناقصين هذيك درهم. بالنسبة للناس اللي كيبغوا كيري، كاينه هاد العلبة فيها 200 غرام بثمن 20 درهم. اما هاد العرض ديال لانشون فيه جوج كيف ما شفتوا بثمن 17 درهم، وكاين حتى هذا لانشون ومرتديلا بالاعشاب كيف ما كتشوفوا. هذا عرض ديال لانشون ومعاه مرتديلا بالاعشاب بثمن 20 درهم كيف ما شفتوا. كذلك ناقصين حتى في اللبن. المهم هاد ناقصين شي حاجة قليله ماشي شي حاجة، هذه جوده نص لتر 4 دراهم و80. وبالنسبة للزيت البنات كاينه هاد الراوية هذه 5 لتر، ناقصين فيها ثمن. بالنسبة لهاد الزيت خفيفة البنات، ولكن كيف ما كنقولوا كتقضي الغرض. بالنسبة للثمن ديالها كانت قبل 97 درهم، دابا راه ب 95 درهم. كاينه حتى هذه ديال 2 لتر راويه. انا البنات راه كنصور لكم غير شنو الجديد ديال التخفيضات. مرة راه تيديروا تخفيضات، ينقصوا ديك درهم 2 دراهم، تنصور معكم بحال هاد الهميزات. المهم الثمن ديال هذه 30 درهم، ناقصين 10 ريال في هاد الزيت هذا عافية. كيف ما شفتوا بالنسبة للزيت عافية ديال 2 لتر ناقصين فيه 10 ريال، كان ب 45 درهم ونص، دابا دايرينو ب 45 درهم 900 ريال. بالنسبة لهاد les pâtes هذا هاد بيلمون كيف ما شفتوا، هاد les pâtes فيهم النواع، كاينه شعرية، كاين المهم هاد ال paquet فيها 400 غرام، فيها النواع ديال les pâtes. غير واحد الحاجة البنات، شوفوا هذه صراحة كتعجبني في شلاضه البنات، كتجي بنينه وكيجي الشكل ديالها زوين. غير واحد الحاجة، هاد les pâtes هادو ما تيبغوش طياب بزاف، تخليهم كيطيبوا بزاف كيتعجنوا الا خليتهم كيطيبوا بزاف. المهم الثمن ديالهم كاملين فيهم كل paquet فيها 400 غرام، الثمن 5 دراهم. كذلك دايرين تخفيض في هاد النوع ديال les pâtes بالقمح، هذه في هاد ال paquet فيها 500 غرام كيف ما شفتوا بثمن 8 دراهم، كانت قبل 10 دراهم. كاينه حتى هذه هاد النوع ديال les pâtes بالقمح ب 8 دراهم، كانت كيف ما قلت لكم ب 10 دراهم. المهم راه كاملين هاد الانواع ديال les pâtes ناقصين فيهم، مخلينهم ب 8 دراهم، كانوا قبل 10 دراهم. كاين حتى هادو بالقمح حتى هما، هاد ال paquet فيها نص كيلو 500 غرام بثمن 8 دراهم. المهم البنات هاد les pâtes كاملين كتشوفوا معايا ديال القمح، ال paquet فيها 500 غرام نص كيلو 160، هادو كاملين اللي كتشوفوا معايا ب 160. يلا البنات اي سؤال مرحبا كتبوا في التعليق، كنستافدوا صراحة من التعاليق فاش كتسولوا شي حاجة كيجاوبكم البنات، وكنستافدوا صراحة كاملين من التعاليق. المهم البنات شوفوا معايا هاد الكرتونه ديال الحليب. ديال الجودة، zéro سكر وبدون لاكتوز. الناس اللي كتعاني من مزيان، الناس اللي كتعاني من المصران، من القبض، هذا صراحة مزيان ليهم. كيف ما كتشوفوا هاد الكرتونه فيها يطرو بثمن 11 درهم و40، ناقصين شي حاجة قليله في هاد كوكا 2 يطرو ب 13 درهم و20. شوفوا معايا هاد معطر الجو، صراحة غزاله ريحته فنه. هذا معطر الجو منظف، كيخلي ريحه العود في الدار. المهم ريحه العود صراحة ريحه زوينة في الدار، تكون في الدار. المهم هاد الريح، هاد المعطر هذا ريحته زوينة. بالنسبة للثمن ديالو 18 درهم. ناقصين في سلوفان، هذا في 120 متر ثمن 20 درهم، كان قبل ب 22 درهم، دابا راه دايرينو ب 20 درهم. دايرين تخفيض في الشامبوان هذا اللي معروف بيم، ناقصين فيه، كاين ديال القشرة، كاين ديال تساقط الشعر، كاين ديال الشعر الجاف بحال هذا ديال الشعر الجاف. المهم كنتمنى من البنات تشاركونا التجارب ديالكم في التعليق. انا كنت فايته صورت معكم هاد الشامبوان في القناة، وكتبوا لي البنات باللي راه كينشف الشعر، هو زوين غير هو كينشف شوية الشعر بحال هكا، عاونوا ب démêleur، عاونوا بالزيوت باش ما ينشفش لكم الزغبه ديال الشعر ديالكم. المهم البنات شكروه صراحة في التعاليق. وبالنسبة للثمن ديالو كان من قبل ب 23 درهم، دابا راه دايرينو ب 20 درهم. كذلك دايرين تخفيض حتى في هاد معجون الاسنان Sensodyne اللي معروف، معجون الاسنان اللي زوين وكيخلي ريحه زوينة في الفم، وحتى الناس اللي عندهم حساسية في السنان اللثة مزيان ليهم. كان من قبل ب 39 درهم، دابا دايرينو ب 30 درهم، 600 ريال. شوفوا معايا هاد الكريمة ديال الجليسيرين صراحة واعرة، هادي ما كتخطانيش صراحة، ما تبقاش تخطاني، واعرة، كدير واحد الترطيب زوين، خصوصا بحالي انا اللي بحالي عندهم جفاف في البشرة. الناس اللي عندهم مشكل في الغدة الدرقية راه تتكون عندهم جفاف في البشرة، زوينة لهم. الثمن ديالها 15 درهم. وكاينه حتى هادي ما عمرني خدمت ما عمرني خديتها. المهم حتى هي الثمن ديالها 15 درهم. هذه الحمراء ديال الجليسيرين اللي كناخذ بثمن 15 درهم ولكن واعرة. شوفوا معايا دايرين تخفيض حتى في هاد مسيوبي هذا ديال الكوزينة ديال المطبخ، تيحيد الاوساخ بثمن 18 درهم، كان من قبل ب 19 درهم. وكاين حتى هذا ديال الحمامات، المهم ديال الحمام ديال الطواليت اعزكم الله، الثمن ديالو حتى هو 18 درهم، نفس الثمن مسيوبي. كيف ما كتشوفوا ناقصين حتى في هذا تيخلي ريحه زوينة، راه فيه ديال الورد ديال الخزامه. كيف ما من قبل كان ب 18 درهم، دابا دايرينو ب 16 درهم. ناقصين فيدا منعم الملابس كيخلي ريحه زوينة، كاين في ال rose وكاين في الزرق، فيه 3 يترو بثمن 35 درهم، كان من قبل ب 40 درهم ودابا دايرينو ب 35 درهم. دايرين تخفيض في اومو 3 كيلو ديال الماكينة اوتوماتيك بثمن 73 درهم. وانا وصلت معكم لنهاية الفيديو. المهم البنات كنشارك معكم كل اسبوع شنو التخفيضات اللي كيكونوا في كل اسبوع في شي حوايج. المهم كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ال like والاشتراك. مرحبا بكم، واي سؤال كيف ما كنقول لكم مرحبا كتبوا في التعليق، كنستافدوا من التعليق ديالكم. شكرا لكم بزاف على المشاهدة، ومع السلامة حتى الفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.